نستضيف هذه الليلة الممثل والمغني فيصل عزيزي. مرحبا بك. بارك الله فيك سي فيصل. ما بغاش يهدك الله، اش دروينا داير؟ شنو درت؟ كتخرج في عينيك. اش درت؟ ها كليب، ها تدوينة، ما فهمت علاش كتقلب انت. كنقلب على والو. بزاف الناس قالوا داك السيد ماشي عادي. من اين ناحية؟ مالك؟ مالي تقعد معنا سي فيصل. مالي درت شي حاجة؟ اش دروينا درتي؟ اين روينا؟ اش كدوي؟ الروينة ديال التدوينة وديال الكليب. اين تدوينة واين كليب؟ حدد معايا باش نقدر نمشي معاك حاجة بحاجة. واش انت شي واحد يقدر يحدد معاك؟ درتي تدوينة مثيرة للجدل. علنتي فيها على انك مثلي. اسيدي هذاك تدوينة كما قلت بزاف ديال المرات هي واحد ترجمة حرفية لواحد الأغنية ديال الروك. نعم. ديال ذا سميث هاو سون از ناو، واللي حطيتها في انستغرام واللي رياجاو عليها بزاف ديال من لا كوميونيتي ال جي بي تي اللي كاينه في المغرب. فانا كانسان وبقناعتي ما غاديش نردع هاد المسائل هادي، فوقع عليها واحد بزاف ديال الهضره، ومن بعد جاو اخرين كيسبوا، من بعد وليت انا هو المحور ديال السوجي، من بعد بداو كيعيطوا لي قنوات من العالم العربي كامل، ولا السوجي كبير بزاف اللي انا براسي ما فهمت والو منه. درتي فخر وهي دلالة على المثلية الجنسية. على بنادم ما يقدرش يكون فخور براسو إذا ما كانش مثلي. وعلاش بالضبط فخر؟ وعلاش ماشي فخر؟ إذا أنت كتقلب على البوز. لا أبدا أبدا، ما يمكنش ناخذ نبغي بوز بموضوع بحال هكا. بصراحة فيصل. بصراحة. بدون لغة خشب. بدون لغة حديد. أنت كتضامن مع المثلية الجنسية ولا لا؟ ألوغ أنا نوضح لك هاد النقطة مزيان ومزيانة معاك هنايا باش كلشي يعرف اللي كاين. أنا ملي بديت وملي كنت باغي كندير المسرح وأنا مع الحرية الفردية، أنا بالنسبة لي الإنسان كيف ما داكشي اللي عطاه الله رخصو يعيش به، وخصنا نقبلو بعضياتنا بالاختلافات ديالنا، لا من ناحية من الميولات الجنسية ولا من الديانات ولا من أي حاجة. أنت تميل لهذا الجانب ولا لا؟ بصراحة كنميل لشنو؟ المثلية الجنسية. زعما أنا كشخص واش كنميل ليها؟ نعم. انا بزاف الناس من هكا ماما قال لك هذا الولد كيتحرك شي شويه، فهمتي؟ ها كيتحرك شي شويه فحالك. ترجل معنا صاحبي وشوف عشيري نقلب معاك اللعب، غنوليو في هضره واحده اخرى فهمتي. هكا مزيان، خليك هكا خليك هكا دوزوها بحالك عشيري. قول لي شنو انت واش مع هاد الشريحه ولا لا؟ اين شريحه ديال المثليه الجنسيه؟ باش جبتيني لهنا باش تقول لي انت يا ميتلي وشنو انت؟ ما عرفتش دابا انت لا بلاتي بصح.